الله أعطاني أحسن عيلة بالعالم الحمد لله. وانتبهوا على أهاليكم وعائلتكم كتير، بحبكم. يلا عالصين. سمسم عم يسبح. يا الله انتبهت الايام بسرعة. جمعة مباركة عليكم، ويا رب تكونوا كلكم بخير. اليوم الفيديو رح يكون غير شكل. اليوم عيد ميلاد ابني ساجد، الله يخلي لكم اولادكم يا رب ويفرحكم فيهم. فقلت خلينا نحضر كم شغلة لعيد الميلاد، وبالمرة بتشوفوا شلون بساوي الطاولة. فطلبت الكيك من برا وباقي الشغلات انا رح جهزها. فيلا بلشوا معنا، رح خلص قهوتي وابدا ان شاء الله. وبما انه كان يوم جمعة حبيت ابدا يومي بتبخير البيت وسمع سورة الكهف. عليهم مسجدا. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم. طلعنا من البيت رايحين انا وسجودة نجيب اغراض لعيد ميلاده، وكمان حاخده مشوار. طبعا سجودة اكبر مكافأة عنده شو هي؟ ناكل شاورما. ناكل شاورما ونركب هالسيارة. تفضلوا. بالأول رح نطلع مشي على السوق اللي موجود جنب السيتي، وبدي هيك ألعب سجودة شوي ونرجع نتذكر وقت كان صغير. طب أنت ليه خجلان؟ يلا نكمل. وهون عنا بالسيتي طبعا في منطقتين للعب، بس سجودة ما بيحب هديك المنطقة، يعني هذا الطرف اللي هيك على اليسار، لا بيمشينا على آخر السيتي. ليه بتحب هداك الطرف كثير؟ لأنه هون كان جدو يلعبني. يا حياتي. شوف امبارح شو عملت لك ألبوم عشان تشوف قد ايه الدنيا عم تمشي بسرعة. شوف شوف. هذا مين هذا؟ هذا مين الحلو؟ شوف هون بلشت شوي شوي تكبر. هون كنا بماليزيا. لازم سمسوم مرافقنا وين ما رحنا. هون كنا بالتعطيل، سمسوم عم يسبح. يا الله قد مضت الايام بسرعة. هي انا عم بكبر. بس اعترف لك بشيء، كل ما انا عم بكبر؟ انت كل مالك عم تكبر. اعترف لك بشيء، انه انت يعني ولله الحمد والشكر ولد كتير شاطر وعاقل، وعمرك ما عذبتني. شوف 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 شوف. هي وين؟ بحلب. بحلب. هي وقت اجت مريم لينا وقت رحنا على العمرة. يا الله يا سجودة. كملي كملي. هي لا، أنا لا. وياك. لا لا خلص. اللقطات صح؟ هون انت حبيبي. هي بالسعودية. السعودية. هي أحلى الحمد صورة. لله اعتمرنا. بدي لك شيء، انه انا كثير بحبك، ويا ربي دائما تكون مرضي، يا ربي يجعلك من الصالحين ومن حفظة ماما القرآن. شوفي حتى القطة. شبهها. طب طلع علينا كأنه اندمجت معنا القطة. انت شو بدك تقلي؟ قلي كلمة حلوة. أنا بدك بس. بدك. قول. بحبك. نكمل. شعورك انت لما شفت صورك هالقد صغير كبرت؟ شعوري إني كبرت بسرعة. انك كبرت بسرعة؟ حلو. 9 سنين ما شاء الله، العمر كله لسجودة ولأولادكم يا رب. مرقوا عن جد بلمح البصر، يعني أنا ماني مصدقة إنه هيك صار بطولي البركة. ما بتشوفوا إلا هيك كبر قدام عينكم. يا رب يكون الأيام الجاية كلها خير عليه، ويكون حنون. والقطة جاية معنا بالفيديو. لا لا، ليش؟ ريحتي ريحتي أكل شيء، يمكن أنا ريحتي أكل. برافو ياي. كرهتيني. يلا نطلع بقى على الماركت، تعال. طلع سجل. وهون في مركز صيني جنب البيت بتلاقوا فيه كل شيء تقريبا. اجيت لاخذ الكاسات البلاستيك بيلزموني، وهدول تبع الكب كيك وهيك هالاشياء. لازم اول شي مر على قسم الفناجين اسلم عليهم وبعدين اكمل. نحن مو جايين لهون هلا. مو جايين لهون؟ انزل؟ مين كان الكاشير؟ لك لا، فوق الكاشير. كان فيهم كاشير؟ هديك المكتبة. خربطت انت. هدول الكاسات باخذ منهم على طول بكون عندي مناسبات، كتير حلوين وكتير عمليين. هدول الأحجام، في هدول اللوتس رف. اخذت الأغراض الناقصيني وراجعة بقى اخذ السيارة من ال auto park واوفي بوعدي لسجودة. سجودة، سجودة والطابات. تمام. بعدين نادين اخذ لك من هاي، بعرفك بتحبي هالقصص. اي والله بحبهم. يا شو حلوين هدول، كثير حلوين. المكان بيطلع. عشان ناخد شاورما لازم نروح وين؟ لكايا شهير، لأنه ما في شاورما سورية قريبة علينا، فبنروح مكان الشاورما. هلا نحن دائما لازم نكون رفقات مع أولادنا، بس بهالعمر تحديدا لازم نكون قراب كتير عشان يضلوا هن كمان قريبين منا ويحكوا لنا كل شي بيصير معاهم. وهون وصلنا لمنطقة كايا شهير، محل ما بدنا ناخد شاورما، كلها مطاعم. أهلا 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 بأبو الشاورما. هيك أمورك تمام؟ طيب شو رأيك إنه هي هدية عيد ميلادك؟ حلوة. حلوة ولا مو حلوة؟ شوف تلوث عادي؟ قولي والله. والله. سبحوها بالثوم. بسم الله. صحة. ونحن كمان شاركنا سجودة واخدنا خرطوشتين شاورما وشوية بطاطا. وبعد هاللفة الحلوة رجعنا على البيت لنبلش بتجهيزات عيد ميلاده لسجودة. وعيد الميلاد بدون جيلي ما بيمشي الحال، أنا هيك بحب، لازم يكون دائما موجود على السفرة. فأول شي رح جهزه الجيلي مشان يبرد معنا، نضل عم نقلبهم لحتى يذوب عنا مزبوط. أكيد كلنا بنعرف نساوي الجيلي. إجا سجودة، وين الطقطقة؟ İyi ki doğdun ساجد. كل عام وانت بخير، كل عام وانت. عقبال 100. خلص هذا هو عيد الميلاد حلو. شو بتحب تقلي كلمة؟ بسرعة بسرعة بسرعة، قلي كلمة، قلي كلمة هون هون هون. شو بتقول لهم؟ قلي قلي بسرعة بسرعة. بحبك. وين رايح؟ ليك تركني وراح عند ستة. طبعا انا ابني كثير معلق بستة، فتركني وراح عند التاتا. ماشي يا سجودة ماشي. قلي لشوف مين بتحب اكثر، انا ولا تاتا؟ تاتا؟ ايه. الله يرضى عليك، الله يرضى عليك، كبرني. انا انا مو مصدقه يا جماعة، ابني صار عمره 9 سنين ما شاء الله. الله يخليكم اولادكم يا رب. حلوة طالعه مع ضوء الشمس. يلا روح خلص دروسك عشان المساء اعمل لك شغلات كثير حلوة. وهلا هدول بدنا ندخلهم البراد حتى يمسك الجيلي عنا، وبهالاثناء بدي اجهز مهلبية كثير طيبة. بدي اخلي لتر حليب شايله منه كاسه، رح اضيف عليها صفار بيضة مع ملعقتين طعام نشا ووحده طحين. رح ضيف عليهم نص كاسة سكر، وإذا بدكم السكر فيكم تزيدوه، بس أنا لأنه لسه في طبقة ثالثة فما بحب حليها كتير للمهلبية. وبعد ما قلبناهم على البارد هلأ نشغل الغاز ونضل عم نحرك لحتى يمسك عنا القوام. وبس مسك قوام المهلبية بدي أضيف نص ملعقة طعم فانيليا وشوية زبدة. جيبوا أي نوع بسكوت طيب، يعني يكون بنكهة القرفة، بيطلع كتير لذيذ. ننزل بطبقة المهلبية على البسكوت. فأما الطبقة الثالثة هي زبدة لوتس، أنا عاملتها، بصور لكم طريقتها بالمرة الجاية إن شاء الله. كتير بتطلع طيبة، وعملتها هيك خفيفة كرمال أمدها على كاسات. نادين دايما بتحب تاخد اللي بقيان بالطنجرة من المهلبية، فأنا شو عم قلها لها، كرم أخلاق مني، عم قلها خلي شوية بسكوت عليها عشان تاخدي النكهات كاملة. عم قالت لي خليت خالتي، قلت لها وين البسكوت؟ عم خليته كله، وأنا لسه بدي زين الكاسات بالبسكوت. شو ساوي أنا هلا؟ كلي من هون. لا جاي اطحني. ومن امبارح جهزت تبلت ال crispy، الوصفة موجودة عندكم. طبعا سجودة طالبها ورفيق سجودة كمان جاي طالبها، فقلت خليني اعمل هيك crispy منه، حقدمه بكاسات مع بطاطا مقلية، بيطلع كتير طيب. بعد ما خلصت قلي ال crispy رتبتهم بهذا الشكل بالكاسات، شوفوا ما احلاهم طلعوا. خليت معهم كمان شوي بطاطا. اخر شيء هلا صوص المايونيز والكاتشب على التقديم بخليه. وامبارح عملت كمان cookies و cupcake، وعملتهم هيك mini cupcake كمان، جهزتهم مشان اقدمهم على الطاولة. لا رح يكون ان شاء الله شيء غير شكل، كله شغل ايديا وحياة عينيا. وهون سكبت التبولة وشلت الفطاير من الفرن، شوف شو عملتهم مسمسمين. بهالاثناء قلت خليني جهز الطاولة، خليت مفرش اسود لانه كيكة عيد الميلاد اخترناها على ابيض واسود، هلا بتشوفوها. فعندي هذا ال set كمان، هذا هيك بستخدمه بالمناسبات، كتير بيطلع لي شكل الطاولة مرتب. وكونه سجودة كتير بيحب الطابة، فكمان الكيكة والثيم كله عن الطابة. جبت هدول الصحون، شوفوا ما احلاهم، كرة قدم. وهدول جايين معهم كمان للبوشار، نعمل بوشار هلا كمان. سكرون هيك، لما اعتقد اني عم سكرون صح. مسكت تمام. يا حلوين. بدلت ولبست هذا الفستان مع هذا الإلك الطويل. طبعا هاي القطعة جبتها معي من الشام، كتير حلوة صح؟ شوفوا احلى تفاصيلها. هذا بيقولوا له شغل صرمة، خيط صرمة. حلوة يعني، لبقتها مع الثيم اللي عاملينه، هو على ابيض اسود اخضر. انا لبست الابيض والاخضر، سجودة لبس اسود. يلا. Ne kadar hızlı gelirse تعالي. o kadar onun yemeği اليف اول الواصلين طبعا. هلا عم تلعبون لعبة. Ne oynuyorlar? هذا Anlat Mert. اللي بيروح بيجي اسرع هو اللي بياكل. ها sorry sorry لسجودة. لحتى يجي. حلو. عم يلعبوا حجة ورقة مقص، اللي بيخسر هو اللي بيروح بيركض لهنيك لبين ما يروح ويرجع. ساجد بده يضل عم ياكل، يعني الربحان بيضل عم ياكل. geldi. اهلا اهلا. ايه الزريعه. هلا، وين الشباب؟ اهلين دكتور، شكرا شكرا، هدية التأخير هي. هلا هلا. ما بكيت كثير والله، ما والله يا حياتي. بكره ان شاء الله. اساس ناطرين. وينها مريم؟ لينا عم بكيت. بكره. هذا اخي علي، تعالوا. مكبرتيها الزريعه على قناتي، قلت لك صغيره. وهون كملنا ترتيب السفرة وصار كل شيء على الطاولة. شوفوا ما أحلاها طلعت، شو هالألوان وشو هالمنظر، شي بياخد العقل. أبدعت يا أم الديم. يا جماعة ثانية واحدة، مش عايز منكم هدايا، مش عايز. بحلم بيكم، بقولها من جوايا، مفيش غريب وسطينا عشان احنا ببعضينا، خلصة وخلصة علينا، من عيني يا رب. بص علي كده كل سنة وانا Bugün senin doğum günün. آخ. أنا هيك شغلتي ماما. بام بام طرم. يلا. ماك. يلا. شو بدك تتمنى؟ أنا تاتا تشفى. شو بدك تتمنى؟ تشفى تاتا. تشفى تاتا؟ يا قلبي، لو شو كمان؟ شو كمان؟ شو كمان؟ قولي لي عادي شو؟ أنا أقول لك لا، أنت تتمنى. أنا أصير أحسن لاعب طاولة بالعالم. أحسن لاعب، ادعوا له يصير أحسن لاعب طاولة بالعالم. عبال المية. يفتح الهدايا، يفتح. ايه تعال، ايه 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 بكمية هي الهدايا. Hediyeleri açmak istiyor. Zaten bir saattir diyor ki hediyeleri açacağım artık. برافو، عبال المية يا روحي. ما عرفت شو بدي اجيب لك هدية. جبت لك حلوة؟ قولي والله، قولي والله. مو حلوة؟ قولي والله، بس قولي والله. ايه والله، مو انا احلى هدية؟ ثواني بدي افتحها طيب. Nasıl yakışıklılar ya. Ama güzel. O saat seviyor zaten. Hep saat takmayı seviyor. كله ساعات. لانه بعرفك على حقيقتك جبت لك هي الهدية. Merak ediyorum. Yaklaşım tutuyor ya. Ya. حسيت ما عرفتها. هي الحقيقة. شو؟ هي الحقيقة. ريال مدريد. هي الحقيقة. انا حسيت. جايب له شنطة ريال مدريد. ما الحب القديم. سلوك كمان؟ هيدا المي كمان. عم تجاكره يعني جيب له لا برشلونة. والله والله عن جد. بنفس هدية. شباب. هي جديدة هي نيكولا. احكي احكي شو بدك تقول له؟ انت بتحب ريال مدريد اكثر من برشلونة. مين قال لك؟ انا بعرف. ها هذيك مرة هيك ده لا قال مشان لي. هيك سألك، قال لك ريال برشلونة. قلت لي ريال. لا قلت، أنا قلت لك ما بشجع ريال بس بحبه يعني. طب لهم ليش ده؟ هو على اساس ساجد مغير صار برشلوني، بعدين بطل، بعدين هيك، بعدين هلا رجع على جاب له أساس ريال مدريد. ما عاد شجع ما عاد حدا. شجع ولا حدا، بشجع اللعب الحلو، مشان هيك عم له بس طابة. انت صح؟ ذاتا مثلا هلا مثلا بتحط هي ريال، بعدين بتجيب برشلونة، بصير عندك كل الفرق. مثل هذا شو اسمه؟ بتعمل متحف جوا. بصور فيديوهات. يلا شوف تاتا شو جايب لك. Yerine geç. واو. مشان تبدل. الله. شلون؟ Zaten parası. هاي حلوة، هاي حلوة. اعمل لهم السنة الجاية تقبل الهدايا كاش. شو رأيك؟ السنة الجاية ايفون بس. السنة الجاية ما بيقبل غير ايفون. واخر اليوم رح نختمها بفنجان قهوة غير شكل، واهم شيء الوردة على المي أساسية عندي. شوفوا ما أجمل هالفناجين. İyi ki doğdun. Dil hoş geldin. Hoş buldum. İyi ki doğdun. Bak bir tane kaldı. وتاني يوم اجوا علي وديلارا واحتفلوا بسجودة مرة تانية وجابوا له هدية كتير حلوة، وابتلى علي بتركيبها طبعا، وبعدين لعبوا دق مع بعض. وهيك بيكون خلص الفيديو. اعطونا رأيكم وتعليقات حلوة و subscribe. اشوفكم على فيديو جديد ان شاء الله.